about percussion of the abdomen. All abdomen is light percussion except the upper border of the liver. We comment on percussion. Number 1, upper border of the liver by heavy percussion. Number 2, percussion of ascites. Number 3, percussion over the trops area. Number 4, percussion over the liver and spleen. Percussion of the upper border of the liver. Heavy percussion of the upper border of the liver. بحط ايدي في السوبراسترنال نوتش وامشي على الاسترنم لحد ما الاقي اول ارتفاع يقابلني وهو الانجل اوف لويس. انجل اوف لويس وبالها السكند ريب تحتها السكند سبيس. هبدا البركشن من السكند سبيس ان ذا ميد كلافيكولار لاين. هيفي بركشن. normally the upper border of the liver موجود present in the fifth intercostal space in mid clavicular line. If we percuss the upper border of the liver, in case of shrunken liver, we may detect the upper border of the liver في 6 سبيس or في 7 سبيس. In case of hepatomegaly, during percussion of the upper border of the liver, we may find the liver in the 4th space. In the 4th space. To differentiate between shrunken liver and toothed liver, we must comment about liver span. Normal liver span من 9 ل 12 سم. The definition of liver span, it is the distance between the upper border of the liver in the mid clavicular line in the 5th space and a tip of 9 costal margin in the mid clavicular line. About percussion of ascites. Ascites is light percussion. First في الأول لازم نحدد اللور بوردر اوف ذا ليفت لوب اوف ذا ليفر. زين وابتدي البركشن من تحت اللور بوردر اوف ذا ليفت لوب اوف ذا ليفر. لايت بركشن. لحد ما الاقي ضلنس. اما الاقي ضلنس اطلع للموست ريزونانت بوينت تقريبا هتبقى حوالي 1 سم فوق الضلنس واغير اتجاه ايدي. لو لقيت ضلنس في الفلانكس تعالى عليا اميل لعيان عشان اعمل شيفتنج ضلنس. استنى دقيقه واعيد البركشن. if the dullness اتحول لريزونانت يبقى there is positive shifting dullness. there is positive shifting dullness. زي ما رحت شمال برضه هروح يمين. if there is dullness in flanks وشيفت العيان اقلب العيان على ناحيه الشمال واستنى دقيقه واعيد البركشن. لو لقيته ريزونانت يبقى there is positive shifting dullness. there is positive shifting dullness. في طريقه تانية عشان تعمل بركشن اسايتس وهي reversed shifting dullness. reversed
shifting dullness. If we percuss for ascites all abdomen resonant and flanks resonant also والانال فلانكس ريزونانت كمان، يبقى بنيم العيان على ايدي، بحيث لو في كميه اسيتيك فلويد صغيره هنا وكميه تحت ايدي صغيره يزيد الضلنس، فالريزونانت هنا تحول الى ضلنس، اسمها ريفرسد شيفتنج ضلنس. الشيفتنج ضلنس عشان يبقى بوزيتيف لازم كميه الاسيتيك فلويد تبقى اكتر من 1.5 لتر. الريفرسد شيفتنج ضلنس عشان يبقى بوزيتيف لازم كميه الاسيتيك فلويد تبقى اكتر من 500 مللي، اكتر من 500 مللي. في حاجه اسمها ني إلبو بوزيشن، ان العين يبقى نايم في وضع السجود وانا احاول اعمل بركشن اراوند الامبلايكس، بركشن اراوند الامبلايكس. فاينالي if there is tense ascites وإليسيت لازم نعمل حاجه اسمها فلويد ترانسميتد سيريل، فلويد ترانسميتد سيريل. بركشن اوف ذا تروبس اريا، بحط ايدي العيان كده ويقلب ايده. This is the tropes area. By live percussion normally tropes area is tympanic resonant. صوتها عالي قوي عشان الفندس اوف ذا ستومك. السيرفيس اناتوم اوف ذا تروبس اريا ادى الميد لاين، ادى الليفت باراسترنال لاين، وده الميد كلافيكولار لاين، وده الميد اكزيلاري لاين. اخد 4 نقط. الاولى عند 6 ريب في الميد كلافيكولار لاين، الثانيه عند 8 ريب في الباراسترنال لاين، ليفت باراسترنال، ثم النقطتين الاخرانيتين 9 و11 ريب في الميد اكزيلار لاين، واوصل. This is the bear area. This is the bear area. ايه الكوزز اوف dullness؟ الموست كومن از فول ستومك. الموست كومن از فول ستومك. كانسر ستومك، كانسر بنكرياس، اور هيباتوميجالي لاي سبب من الاسباب، اور سبلينوميجالي لاي سبب من الاسباب، ليفت بلورال افيوجن اور بريكاردال افيوجن اور بريكاردال افيوجن. عشان نعمل بركشن للليفر بعمل بركشن اوفر ذا ليفر. الرايت لوب ببدا من رايت الياك فوسا في الميد كلافيكولار لاين. الليفت لوب ببدا من فوق الامبلايكس في الميد لاين. عشان اعمل بركشن اوفر ذا سبلين there is او this is the method of percussion over the spleen. يبقى lastly about abdominal percussion, the upper border of the liver by heavy percussion, the other items by light percussion. About abdominal auscultation, value of abdominal auscultation
رقم 1 intestinal sounds. النورمال intestinal sounds من 4 ل 7 بير مينت، بتزيد في حالات الدايريه وبتقل في حالات الباراليتيك الياس. رقم 2 فينوس هم. ده عباره عن continuous murmur هتسمعه around the umbilicus and the external junction in case of portal hypertension. in case of portal hypertension. رقم 3 رب، هيباتيك رب or splenic رب in case of perihepatitis or perisplenitis. رقم 4 بروي، بروي معناها سيستوليك ميرمر، ممكن تسمعه اوفر ذا ليفر في حالات الهيباتوما اور اوفر ذا كيدني في حالات الرينال ارتري ستينوزيس. رقم 5 كونتينوس ميرمر، كونتينوس في حالات الاي في فيستولا اوفر ذا ليفر اور الكدني. رقم 6 جاستريك سبلاش، شكل صوت القربة في حالات البايلوريك ستينوزيس، بايلوريك ستينوزيس. رقم 7 fetal heart sounds and uterine softly in case of pregnancy. ممكن في البريجننت فيميل اسمع صوت الفيتس، فيتس هارت ساوند، او اسمع يوتراين سوفلي معناها رش اوف بلاد في اليوتراين ارتري during pregnancy. رقم 8 جيرجلينج سيكم في حالة التايفود فيفر. جيرجلينج معناها هايبر اكتيف باول ساوند، هايبر اكتيف باول ساوند. رقم 9 سكراتش ميثود، رقم 10 بادل ساين، بادل ساين. This is 10 points in case of abdominal auscultation. If any 1 or 2 or 3 or any number present in abdominal auscultation, we must comment. We must comment. Surface anatomy of the abdominal organs, surface anatomy of the spleen. The spleen present in the left hypochondrium. opposite 9 و10 و11 رب. The longitudinal axis هيمر ب10 رب. The upper ball على بعد
نص انش من الميد لاين اوبوزيت 9 ثوراسيك فيرتبري ذا لور بول نوت اكستندنج بيوند الميد اكسيلاري لاين. surface anatomy of the kidney. There is anterior surface anatomy. ثلاثة بوينتس. الأخيرة على بعد 3 انش من الميد لاين passing by the subcostal plane. اللي في النص at the hilum على بعد 2 انش من الميد لاين passing by transpyloric plane. اللي فوق على بعد 1.5 انش من الميد لاين passing between the visternal junction and transpyloric plane. This line between the visternal junction and transpyloric plane ده الانتيريور surface anatomy of the kidney. البوستيريور surface anatomy depicted by 2 vertical and 2 horizontal line what's called Morris parallelogram. ده البوستيريور surface anatomy ده الميدل لاين. الفيرتيكال لاين الاولاني على بعد 1 انش من الميد لاين. الفيرتيكال لاين الثاني على بعد 3.5 انش من الميد لاين. تو هوريزونتال لاين الاولاني باسنج بثراسك 11 فيرتبري والثاني باسنج بلمبر 3 فيرتبري. This is the kidney. This is the kidney. This is the Morris parallelogram. Surface anatomy of the liver. ادي الميد لاين. ادي الليفت باراسترنال لاين. ادي الميد الليفت ميد كلافيكولار لاين. ادي الميد كلافيكولار لاين رايت ميد كلافيكولار لاين. ادي الرايت ميد اكسيلاري لاين. ادي الرايت سكابولار لاين. الابر بوردر اوف ذا ليفر هاخد نقط This is the upper border of the liver. النقطة الأولى عند 6 ريب الليفت ميد كلافيكولار لاين. النقطة الثانية عند الزيفسترنال جانكشن في الميد لاين. النقطة الثالثة فيفث انتركوستال سبيس في الرايت ميد كلافيكولار لاين. النقطة الرابعة 7 انتركوستال سبيس في الرايت ميد اكسيلاري لاين. النقطة الأخيرة
9 intercostal space. السكابولار لاين. اللور بوردر This is the lower border. النقطة الأولى في الليفت ميد كلافيكولار لاين عند السكس ريب. النقطة الثانية عند التب اوف 8 كوستال كارتلج في الليفت باراسترنال لاين. النقطة الثالثة ترانس بايلوريك بلين ات ذا ميد لاين. النقطة الرابعة عند التب اوف 9 كوستال كارتلج في الرايت ميد كلافيكولار لاين. النقطة الخامسة the lower border passing through or below الرايت كوستال مارجن نص انش and نص انش below الرايت كوستال مارجن in the mid axillary line. in the mid axillary line. This is the lateral border of the liver. Line between 7 intercostal space and نص inch below right costal margin in the right mid axillary line. This is the lateral surface of the liver. This is the fundus of the gallbladder at the tip of 9 costal cartilage in the right mid-clavicular line. This is the liver span. Normally زي ما انا قلت قبل كده من 9 ل 12 سم. It is the distance between the fifth intercostal space and the tip of 9 costal cartilage in the right mid clavicular line. in the right mid clavicular line. في بعض الاسئله بقى مهمه جدا في الابدومينال اكزامينيشن. لازم تبقى عارف الكوز اوف سبلينوميجالي، اختصار لكلمه حكيم. في هيماتولوجيكال كوزز، في كونجيشن، في انفكشن، في انفلتريشن، في حاجات ميتابوليك، في ماليجنانسيز وميسيلينيوس. برضه تبقى عارف اسباب الهيباتوميجالي. لازم تبقى عارف اسباب بقى الهيوج ليفر والهيوج سبلين، واسباب السوفت ليفر والراوند بوردر ليفر، والفرق بين الهيباتوما والسكندرز في الليفر. لازم تبقى عارف الميديكال كوز اوف بريورايتس، اشهرهم الدايابيتس، اشهرهم الكوريكنال فيلير، اشهرهم اليوريميا اللي هي الكوريكنال فيلير، اشهرهم هيروين ادكشن، البوليسايسيميا روبرا فيرا، الكرونيك ليمفاتيك لوكيميا، والهوجكن ليمفوما. تبقى عارف الميديكال كوز اوف اكيوت ابدومين، اشهرهم الدايابيتيك كيتو اسيدوزيس، اشهرهم الادسونيان كرايسيس والسيكل سيل كرايسيس والهيموليتيك كرايسيس والنفروتيك كرايسيس والاكيوت كوليسيستايتس والام اي والفاسكولايتس، دايفراجماتيك بلوريزي والفاميليال ميديترينيان فيفر. يبقى عارف كمان الترانس بايلوريك بلين اناتوميكالي ترانسفيرس لاين بيقطع الفيرست lumbar vertebra and the second lumbar vertebra. بيقطع الجنكشن between الفيرست lumbar vertebra and the second lumbar vertebra clinically. To detect transbiloric spleen clinically, patient hand breaths below the sternal junction or midway between
is the sternal junction and the umbilicus or midway between the symphysis pubis and suprasternal notch. برضه تبقى عارف الاستراكشر passing through transpyloric plane, artery وفين ونيرف. artery الميزنتريك artery، فين البورتال فين، نيرف الاند اوف ذا سباينال كورد. الكدني الهايلم اوف ذا ليفت كدني واللور بوردر اوف ذا ليفر ان ذا ميد لاين. من اسمه ترانسبايلوريك يبقى البايلورس والفندس اوف ذا ستومك والنيك اوف ذا بانكرياس والنيك اوف ذا بانكرياس. تبقى عارف بقى كمان اسباب التنس اسايتس او الرابيد لاكيوميليتنج اسايتس، زي التي بي بيريتونايتس، سبونتينيوس بكتيريال بيريتونايتس، مالجنانت بيريتونايتس، اكيوب بات كياري سندروم. تبقى عارف كمان يعني ايه بريماتيور اسايتس، وايه الفرق ما بين البريماتيور اسايتس والاسايتس بري كوكس. اسايتس بري كوكس الكلام ده مهم. بريماتيور اسايتس هي اسايتس بيفور الفورث ستيج اوف هيباتيك بلارزيزيس. اسبابها تي بي بيريتونايتس، نفروتيك سندروم، هيباتوما، هيباتايتس، جي اي تي بليدنج. تبقى عارف الستيجز اوف هيباتيك بلارزيزيس. نمبر 1 هيباتوميجالي، نمبر 2 هيباتوسبينوميجالي، نمبر 3 ايه هيباتوسبينوميجالي، بس الليفر هنا بقى مش راوند بوردر زي ستيج 2، ده الليفر بقى شارب بوردر. نمبر 3 بي ده بقى هنا في شرانك الليفر. نمبر 4 اسايتس، اخر واحده نمبر 5 ليفر سيل فيلير. تبقى عارف اسباب بقى الريكارنت جوندس، سواء كانسر امبولا اوف فاتر، هيموليسيس، دراج انديوزد، برايمري بيليار سيروزيس، سكليروزن كولانجايتس، ستون جيلبرت syndrome. This is the most important question or collections about abdominal examination. And thank you.